bien وحيت ما كنتكزاش دونك انا جيت من المركز الجامعي للاستثمار للجهه الشرقيه اللي عنده مركز في وجده وعندنا une antenne هنايا في النادر كيجاري المدرب السيد الطاهر. الصراحه فاش سمعنا بهذا ليفينمون ديالكم جي هيزيتي باش نجي، ترددت بزاف حيت قلنا ما يمكنش نجيو باش نعطيكم الهضره. نتوما تبارك الله عليكم زيد تري ديناميك دونك ما نقدوش نجيو نعطيو غير الهضره ولا نقول لكم فوالا كنوعدوكم بلابوي ولا كومبانيمون غير هكذاك. دونك on est venu aujourd'hui avec du concret et pour vous dire que le CRE مع الشركاء ديالنا المحليين والجهويين سواء بنادور او بوجده او فيبيغ او بركان او جراده او قرسيف العماله الاقليم اللي تزاد ريسامون في التقسيم الجهوي الجديد. فاحنا في المرحله الاخيره ديال الخروج بواحد الاتفاقيه كونسون ملتي بارتيت اللي كتجمع كاع لي زاكتور كاع الممثلين لي بارتي برونونت في هذا المشروع ديال هذا الشونتيي ديال لو ستاتيو دوطونبرونور. كاين بزاف الشركاء، عندنا فاليد بانك اللي هو كوم شيف دو فيل، عندنا بيان سور بنك بي ام او، عندنا اللي مكلفين بالتكوين، عندنا اللي مكلفين بالتمويل، عندنا ولكن خصنا دابا القانون لو ستاتيو ديال لونتربرونور ما هو غير الوعاء اللي كنا كنتظروا باش نبداو نشتغلوا. دابا ملي الوعاء كاين خصنا واحد الاستراتيجيه اللي تكون كونسيز وسيبلي نعرفوا فين غنمشيو. كلشي كيهضر على لونتربرونور كما قال الاستاذ قبيله ديال الموقع مي خصو واحد لونكادرمون اللي هو يكون سيبلي. تبارك الله عليكم. جو فيليسيت ديجا le nouveau centre que vous avez créé. حنا اكيد غادي ندخلوا لاكسيون ديالكم في اطار وغتكونوا ان شاء الله سيناتور دو لا كونفونسيون معنا. الوغ هاد الاتفاقيه اللي هي ماشي اتفاقيه ديال اللعبه et c'est mérité en plus, c'est mérité. Je vous jette pas de fleurs, mais vous avez montré vraiment un enthousiasme, un dynamisme sans précédent. جينيرالمون كنشوفوا الجمعيات اللي كنشوفوهم قليل الا داروا شي ايفينمون كيديروا مره في العامين مره في ثلاثه. نتوما تبارك الله عليكم حضرنا معكم دابا هذا الحدث الثالث في ظرف سنه، وهو شيء كتهنئوا عليه وبكل حراره. وهذه تهاني كنمرها لكم باسم السيد محمد السبري مدير مركز الاستثمار اللي كان باغي يحضر معنا النهار مي عندهم اون كوميسيون ديروغاسيون بعد هنايا في النادر. دونك الاتفاقيه كما اللي شرت ليها واللي هي مجموعه من لي زاكسيون كونكريت كتركز على لي برينسيبو فرون اللي كيواجهوا المقاول الذاتي. هي اولا التمويل، لان كلشي كيهضر على المقاول الذاتي، كلشي كيهضر على القانون، ولكن هذا المقاول خصو واحد ان كابيتال دامورساج، واحد شي حاجه اللي يبدا بها. ماشي بالضروره تكون كبيره، ولكن غتكون كيلكو ميليي دو سنتيم، 20,000 درهم، 30,000 درهم، 50,000 درهم، 70,000 درهم، على حساب النشاط اللي غادي يمارسو. دونك هنا غادي نجيو ان شاء الله باليات للتمويل بديله على التمويل البنكي الكلاسيكي. عندنا التكوين شرتيلو. الوغ التكوين غيكون بشراكه بطبيعه الحال مع الفاعلين في هذا القطاع اللي هما المركز الجهوي، مركز لو في بي تي لانابيك. غيكون عندنا شراكات محليه ودوليه للتكوين باش يكون اكثر من التكوين دو كوتشين. Du coaching, généralement التكوين في l'approche traditionnelle كيكون قبل comment monter le projet, comment faire un business plan, etc. mais حنا اللي بغينا نركزوا عليه اللي هو كيكونستيتيو فيه هو بوست كرياسيون، لو كوتشين بوست كرياسيون، المسايره كما قلتي ما بعد الشروع في المشروع او المشروع في النشاط اللي كيزاولوا. اكزاكتومون. شكرا مدام كامله كتعاوني. دونك هنايا غنشوفوا دي زيكسبير. اليوم غادي
الطريقه ديال الاخلاص ديالهم غتكون عن طريق واحد ان فون كومان اللي غيساهموا فيه جميع الفاعلين الجهويين، مجلس الجهه، ربما وكاله تنميه اقاليم الشرق، مركز جهوي الاستثمار وشراكات دوليه، لان دابا لو كادر ديال لاجوريزاسيون افونسي كيسمح للريجيون de recevoir des dons et des participations des bailleurs de fonds internationaux. الحاجه الثالثه هي لو فونسي. سي فري كاين بعد الانشطه اللي تقدر تزاول كما كينص عليها القانون في مقرات الاقامه، لا دوميسيلاسيون تقدر تكون في محل الاقامه، ولكن كاين واحد النوع من لي زاكتيفيتي اللي ما تقدرش تزاول في محل الاقامه. هذا النوع من الانشطه خصنا نلقاو لهم بناسيات فونسيير اللي تكون مواكبه مناسبه للنشاط اللي غيديروه، ولكن مناسبه سورتو لا كاباسيتي فينانسيير ديالهم. دونك حنا بصدد البحث عن وعاء عقاري اللي يقدر ربما ندرجوه في اطار VNDH، المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، او لا في اطار شراكه جهويه باش نوجدوا دي لوكو تشاركي في اطار تشاركي. دونك اكزاكتومون هذا من جهه. من جهه اخرى احنا جد اون تري توشي par votre approche, par votre démarche. وكما قلت لكم ديجا حنا قبل ما يسالي 2015 نعاودوا نكرروا نفس ليفينمون اللي درتو هنا في النادور، ما كرهناش